بسم الله الرحمن الرحيم. يا عظيم يا الله، يا لطيف يا الله، يا صمد يا الله، يا حليم يا الله، يا خبير يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا مذل يا الله، يا عدل يا الله، يا خافض يا الله، يا قابض يا الله، يا فتاح يا الله، يا قهار يا الله. بحق إياك نعبد وإياك نستعين. الله لا إله إلا هو.